2-0. كنرجع لكم مرة اخرى في الجزء الثاني ديال التقصيره مور الفطور. كان هاد الدري هو اللي غادي يدخل المرة الفايته. دابا غادي نشوفوا علاش قاد. سميتو عاطف وعنده niveau زوين في البيار. كنبداو بال tirage à la bande، وانا اللي جات فيا la casse، donc غادي نكاسي ونشوفوا كيفاش غادي تكون هاد ال frame. كمل الاسم، عاطف. شرفينا السي عاطف، يلا. كيف ما كتلاحظوا ما راضيش على الخرجه للصفراء حيتاش ما غتخرجنيش مزيان la noire، وهادشي اللي كيطرا كتبقى ليا كحلة صعيبه. كما كتلاحظوا كنت قريب من انني نطيحها، وهذه كانت la réaction ديالي. وعاطف كيدخل فرصة باش يسالي الحمر ديالو. وناري لك الدين، وناري لك الدين. عاطف هنا كيلعب بالعافية في عود لي سنوكي، كيدخل على الكره ديالو باندا وما كيجيبهاش وكينتحر. وغادي تشوفوني دابا مع ايمن l'adversaire اللي جاي. داكشي علاش خلي follow باش une fois ينزل الجزء الثالث تكون من الاولين اللي غادي تفرج فيه. السلام عليكم.